حياكم الله في رويال تولز. نقدم لكم همر التكسير والحفر من رونكس بقوة 1600 واط مع نظام STS ماكس وقدرة حفر تصل إلى 40 ملم في الخرسانة. يتميز بطاقة طرق 9 جول لأداء قوي في أصعب أعمال التكسير والحفر، ويأتي مع إزميل ولقمة حفر وملحقات أساسية داخل حقيبة متينة. زوروا رويال تولز أو تواصلوا معنا عبر الواتساب أو الإنستغرام.